قال لك باغيين يديروا اتفاقية مع مرسيدس، على مع الالمان، على مرسيدس باش يركبوا على اولادكم وحنا ترجعونا للقهره وخبز وشاي. باغي ترجعوا، سير رجعوا خوتنا اللي في اليونان مكرفسين عليهم ليل ونهار، كيعطيهم الماكلة في الدواء، باغيين يسطيهم مساكن. سير دير سير رجع سبته ومليليه، سير رجع شحال من لعبه نسانا. سير دير الخير، خدم دوك السيدة مساكن اللي كيدويو كطلعوا معاهم القرعة وكتعطيهم الزرواطه. سير دير الخير، جيب دوك العاهرات اللي في الخارج اللي شوهوا بديك البلاد. انا ديك الجنسية ديالي لحتها في البحر، و7 كيلومتر، 7 متر على البحر، كانت غتغرق بين الزودياك، سكت بين الموتور، وصلنا لمقدونيا قلنا الحدود مسدودة. وانت عدوك تبغي ليه الحبس وما تبغيش ليه غابه مقدونيا. والمافيا والسيام ديال الطريق والحلالف والجنون والتمساح، ولا شدوك البوليس رجلين غيقردوهم لك، والموت الكحله بزز باش دزنا طلعنا للالمان. ربي سهل علينا، هاد الناس موفرين لينا كلشي، كيعطيونا الفلوس، واكلين شاربين مخلصين. رجعونا نتوما اش غتوجدوا؟ الله يخلف على خالتي ميركل. اش غتوجدوا لينا نتوما الا رجعتونا؟ يلا قولوا لنا اش غتوجدوا. وجدوا الحباسات وجدوا الاصلاحيات. رجعتونا ترجعونا. دوا خويا التطواري. ملي كنا في بلادنا حتى شي واحد ما كيديها فينا، حتى شي واحد ما كيقربنا، حتى شي واحد شكون فحال اللي مات، شحال اللي باقي ضحية، شكون اللي داها فيك. دابا عاد بنا لكم، دابا ملي طلعنا حسدتونا، تابعينا حتى في l'Europe، ما راجعينش وما راجعينش وما صدقتيش، وبعدنا عليكم اوروبا والله ما راجعين، بعدنا عليكم الاف كيلومترات وباقيين تابعيننا، دعاناكم الله. والله كون يجيبوا لي كاتبين على ديك ميركل مباركين على المغرب، بلد المغرب زوين فيه دانون والفرماج. انا نقولها لك في وجهك، داك المغرب ودعيناكم الله نتوما داك المغرب بلاد العدالة نايمة والحجره قايمة وما راجعينش. وعيب عليكم، حشومه عليكم، ما راجعينش وما راجعينش.